السلام عليكم. اليوم عندنا تحدي بالجبس ومع الصلصة. حادي. هاي الحادي. دادا. هذه هي يعني. منو يبدي؟ انت لو انا؟ شغلي. شغلته، بس من اللي يبدي اول واحد؟ شغلي واحد واحد والشغل. يلا دوس انت اول واحد. ليش؟ يلا بس دوس على الشاشة. 4. يلا خذ لك 4. خدم واسحبهم على صفحة. 2 امسك. يلا 2. بابا. 4. 4. امسك الجهاز. 2. دوس. 6. 1 2 ماما أنا. 4 5. هاي 6. حيو 5. لا هذولي 5 معكم. يلا دير. يا كده. أساسا 6. يلا أنت العب أنت وعايشة. ايه. يلا. 4. يلا كل انت. خلي هاي فوق تركي. لا لا ما واحد، يصير يلا قدام كل الكاميرا واحد. لازم تاكل. يلا بس. وين أكلته؟ عبد الرحمن عيتحرك الميز. شنو شو الساعة ما مشيتوا؟ يا اكلتوها يعني لا كده ناكلها اكلتوها. اش. اذا عجبكم الفيديو هسه ننزل فيديو الاخر. خوش تابعونا. مع دادا. السلامة. مع السلامة.